الموضوع دايما بيبدأ بشوية دوخة، قلة طاقة وتعب وهمدان شوية، ونبدأ نلاحظ شحوب البشرة، تساقط الشعر، وممكن تبدأ تحصل حالات إغماء. وعشان الأعراض بتبدأ بسيطة غالبا محدش بيهتم إلا لما الأعراض الواضحة تبدأ تظهر. المشاكل دي دايما بتكون متكررة أكتر عند السيدات وعند الأطفال، وعلى قد ما اللي احنا بنتكلم عنها مشكلة بسيطة قد ما هي ممكن تكون خطيرة جدا، وللأسف هي شائعة وعدد كبير من الناس بيعاني منها، وللأسف برضو دايما بنعالجها بطرق غلط ممكن تسبب مشاكل أكبر. بنتكلم عن مشكلة الأنيميا أو نقص الحديد. هنتكلم عن الأنيميا، أسبابها، أعراضها، طرق العلاج بدون أدوية، وليه كمان مش مفروض إن احنا نستخدم مكملات الحديد لعلاج الأنيميا على عكس ما أي حد هينصح. متنسوش تعملوا لايك للفيديو، ولو أول مرة تشوفوني سبسكرايب للقناة، متنسوش كمان تفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. ويلا بينا نبتدي. أنا ندى حرفوش ودي قناة ويل بي. قبل ما نبدأ كلام عن أي مشكلة لازم نبدأ الأول نتكلم عن طبيعتها، هي إيه بالظبط؟ بتحصل ليه؟ علشان لما نبدأ نتكلم عن العلاج نكون فاهمينه كويس، فبالتالي بيكون لازم نسأل هو يعني ايه فقر دم او انيميا؟ الانيميا هي حالة الجسم بيكون فيها ما عندوش القدرة على ان هو ينتج عدد كافي من الريد بلاد سيلز او خلايا الدم الحمراء، واحيانا ما بيكونش عنده القدرة على انتاج الهيموجلوبين بشكل كافي. ايه هو الهيموجلوبين ده؟ الهيموجلوبين ده جزء من خلايا الدم الحمراء، بيشيل الاكسجين وينقله لكل خلايا وانسجة الجسم. علشان كده المصاب بيحس بضعف، بيحس بخمول، وان هو ما عندوش طاقة وانه همدان، لان طبعا ما فيش اكسجين كفاية بيتنقل للاعضاء وللخلايا. الحديد بقى هو معدن مهم جدا واساسي لجسم الانسان، وهو جزء من تكوين الهيموجلوبين. فلو احنا عندنا نقص في معدن الحديد ده بيكون في صعوبه على الجسم في انتاج الهيموجلوبين او خلايا الدم الحمراء. هي دي الانيميا باختصار شديد. يعني لو حضرتك ما عندكيش من معدن الحديد ده كفايه في جسمك مش هيقدر يصنع الهيموجلوبين او خلايا الدم الحمراء بشكل كافي، فيبقى عندك انيميا. في انواع مختلفه من الانيميا، مسبباتها بتبقى مختلفه، زي مثلا نقص فيتامين بي 12، نقص النحاس، نقص الفوليك اسيد، ونقص الحديد. هو ده النوع اللي احنا هنتكلم عنه النهارده. طيب ايه هي اعراض الانيميا؟ ايه الحاجات اللي هي لو ظهرت عليا ابدا اشك ان انا عندي انيميا او نقص في الحديد؟ عاده اول حاجه هتحسي بيها هي الاحساس ان انت ما عندكيش طاقه ان انت تعملي اي حاجه، وان انت همدانه وحاسه بضعف واعياء وعايزه تنامي طول الوقت. ممكن كمان تحسي ان انت مكتئبه، بس في الغالب يعني لو انت بتحسي بكل الاعراض دي مش هتدي الموضوع اهميه، لان الاعراض دي موجوده عند غالبيه الناس لاسباب مختلفه، مش شرط تكون بسبب الانيميا. بس الموضوع مش بيقف هنا، لو ما اديناش الموضوع اهتمام وحللنا واكتشفنا هتبدا تظهر اعراض تانية مع الوقت. وهشرح لك بعد شويه هو ليه الموضوع بيتطور واعراضه بتزيد مع الوقت. بيبدا يظهر احساس بالضيق وقصر النفس. لو انا مثلا طالعه السلم ابدا انهج، لو انا حتى قاعده ما بعملش اي حاجه بتفرج على التلفزيون الاقي نفسي بنهج، باخد نفسي بصعوبه. كمان ممكن ابدا احس بدوخه متكرره وعدم اتزان، ابقى واقفه عادي جدا احس ان انا دايخه والدنيا بتلف بيا. بعد كده تبدا تظهر اعراض جديده زي ايه؟ زي ان لون الجلد بتاعي يبقى شاحب ممكن مصفر. تلاقي كده مامتك تقول لك الجمله الشهيره بتاعت مالك يا بت وشك اصفر كده وممقوت كده ليه؟ كده بقى احنا دخلنا في الاعراض المرئيه بالعين اللي اي حد يقدر يلاحظها. تلاقي كمان شعرك بدا يقع، اطرافك ايديكي ورجليكي ساقعه في عز الحر، ألم وضيق في منطقة الصدر. لو انت عندك كتير من الأعراض دي ومتكررة ممكن جدا يكون عندك أنيميا. طيب أعمل إيه في الحالة دي وأتأكد إزاي؟ بنتأكد عن طريق التحاليل. في تحاليل كتير بنقدر نعملها لاكتشاف الإصابة بالأنيميا. زي إيه؟ أول حاجة السيرم ايرون تيست، ده بيقيس مستوى الحديد في الدم، بيقول لنا في قد ايه حديد موجود في الدم حاليا في الوقت ده. وفي مثلا تحليل تاني اسمه الترانسفيرين تيست، وده بيقيس مستوى بروتين اسمه الترانسفيرين موجود في الدم. ارتفاع مستويات البروتين ده بيبقى معناه انه في نقص في الحديد، يعني لو البروتين ده مرتفع يبقى الحديد عندي قليل مش العكس. وفي تحليل تاني اسمه الهيماتوكريت تيست، ده بيقيس نسبه خلايا الدم الحمراء في الجسم، وده نقصه بيدل على وجود انيميا او نقص في الحديد. بس اكتر تحليلين بنعتمد عليهم في اكتشاف الانيميا هم الهيموجلوبين تيست، وده اما احنا بنعمله لوحده يا اما بنعمل السي بي سي اللي هي كومبليت بلاد كاونت، او يعني تحليل صوره دم كامله، وبيكون من ضمنها الهيموجلوبين، وده بيقيس مستويات بروتين الهيموجلوبين اللي احنا اتكلمنا عنه. وطبعا نقص الهيموجلوبين بيدل على انه في انيميا او نقص حديد. تاني تحليل هو الفيريتين تيست او مخزون الحديد، ده تحليل بيقيس مستويات بروتين الفيريتين اللي هو كميه مخزون الحديد اللي بتكون موجوده داخل اعضاء الجسم. هنتكلم عنه اكتر دلوقتي بس كملي معايا وهنقول ايه الفرق بينه وبين مستويات الحديد في الدم. بس اللي عايزاكم تعرفوه انه لو مستويات الفيريتين طبيعيه ده مش معناه ان مفيش انيميا، ده بيكون معناه انه الانيميا مش شديده جدا ومتقدمه او مش موجوده من وقت طويل. لكن هو لو منخفض ده بيكون معناه انه احنا قدام حاله انيميا شديده جدا ولازم نبدا في علاجها فورا. طيب ايه بقى هو الفرق بين الحديد
وبين مخزون الحديد. جسم الانسان عنده مخازن لمعدن الحديد موجوده في جسمه، في اعضاء جسمه زي مثلا الكبد، نخاع العظام، العضلات، بيكون موجود فيها كميات احتياطيه من الحديد، علشان لما يحصل نقص في الأطعمة الغنية بالحديد يبدأ الجسم يعتمد على المخزون ده لو كان مخزنه في الأعضاء دي لفترة من الزمن، لحد ما يقدر يرجع تاني ياخد الحديد اللي هو محتاجه من الأكل. لكن الحديد العادي هو مستويات الحديد الموجودة في الدم، فلما يبدأ يحصل نقص في مستويات الحديد اللي أنا باخدها من الأكل بيبدأ الجسم يطلع من مخزون الحديد اللي هو كان شايله لوقت الزنقة في المخازن بتاعته ويبتدي يستخدمه. فلما احنا نعمل بقى تحليل الفيريتين تيست أو مخزون الحديد ونلاقيه واقع، فده معناه ان احنا هنا خلصنا حتى على مخزون الحديد، على الحصاله اللي جسمي كان شايلها علشان يصرف منها لما يتزنق. يعني احنا دلوقتي عندنا نقص شديد جدا جدا في معدن الحديد. طيب دلوقتي احنا رحنا عملنا التحليل واكتشفنا ان احنا فعلا عندنا نقص في الحديد، يلا بقى ناخد مكملات حديد. اقول لك لا، لا، للاسف الحل ده مش فعال خالص ومش امن. ليه انا ده مش فعال ومش امن؟ لانه الحديد الموجود في المكملات الغذائيه مش هو الصيغه اللي الجسم بيقدر يمتصها بكفاءه، بيبقى صعب جدا على الجسم امتصاصه، فبالتالي مش بيكون فعال وما بيعملش فرق كبير في حل مشكله الانيميا. والمشكله الاكبر انه احنا بناخد منه اعراض جانبيه كتير قوي. زي ايه؟ اولا عمليات اكسده زياده جدا عن الطبيعي. عمليات الاكسده دي لما بتزيد بتكون خطر، لان هي بترفع احتماليه خطر الاصابه بالسرطانات. ثانيا الامساك، مكملات الحديد بتسبب امساك، تقريبا كلنا عارفين المعلومه دي. ثالثا بتعمل اعياء ورغبه في القيء وعدم راحه عموما في الامعاء، هي مش مريحه خالص للجهاز الهضمي. الحقيقه الاعراض الجانبيه لمكملات الحديد كتير جدا في حين ان هو اصلا مش فعال، فعشان كده انا مش بنصح اي حد بمكملات الحديد. طيب خلاص مش هناخد مكملات حديد، اعمل ايه بقى واحل المشكله ازاي؟ الحل فعلا بسيط وسهل جدا. تعالي نشوف احنا عملنا ايه غلط اصلا اتسبب في انه احنا يحصل لنا نقص في معدن الحديد ونغيره، ونركز على الحاجات اللي هتعزز وتزود مخزون الحديد في جسمنا. شفتي الموضوع بسيط وسهل قد ايه؟ مسببات الاصابه بالانيميا هي ايه؟ رقم واحد بعد الشر عليكم وعلى الجميع، فقدان الدم او النسف سواء في العمليات الجراحيه او الحوادث، واحيانا عند السيدات اللي بيكون عندهم نسف شديد جدا اثناء فتره الدوره الشهريه. رقم اتنين عدم تناول الاطعمه الغنيه بالحديد خاصه البروتين الحيواني، ان انا اكون ما باخدش لحوم كفايه في نظامي الغذائي. رقم ثلاثة تناول الاطعمه الغنيه بالفايتيتس. ايوه دي بقى مهمه جدا. ايه هو الفايتات ده؟ الفايتات هي مركبات بتمنع الجسم من امتصاص عدد كبير من المينرالز او المعادن اللي منها الحديد، تقريبا كده يعني بتعمل لها بلوك. طيب الفايتات دي بتكون موجوده فين بكميات كبيره علشان نتجنب الحاجات دي؟ في النشويات. النشويات اللي انا صبح وليل نايمه وقايمه بغني احذر منها ومحدش مقتنع، خاصه النشويات المكرره اللي منها دقيق القمح والعيش والمكرونه وايه كمان يا ندى، والبقوليات والحبوب. البقوليات والحبوب غنيه جدا بالفايتات. لو انا كل يوم الصبح بصحى من النوم افطر طبق فول ورغيفين عيش وفاكره ان انا كده باخد حديد من الفول، لا حضرتك انت فاهم غلط. انت كده ما بتديش جسمك حديد اصلا، ما بتديهوش حديد هو يقدر يمتصه، وفي نفس الوقت انت بتمنعه من امتصاص الحديد اللي انت بتدخله من اي مصدر تاني. شفتوا بقى النشويات قد ايه خطر على الصحه؟ مش بس عشان هتزود وزني، مش بس عشان هتعملي مقاومه انسولين، مش بس عشان ده ممكن يتطور لسكر، لا هي بتعمل كوارث تانية كتير، بس محدش بيقول لنا انه النشويات هي السبب. رقم 4 الكافيين. قاعده طول الليل والنهار عماله اشرب في شاي وقهوه بعد الفطار بعد الغداء بعد العشاء، دي عاده اصيله جدا عندنا كمصريين، وكلنا تقريبا كشعوب شرق اوسطيه وعربيه لازم هتلاقي عندنا مشروب فيه كافيين بناخده بعد الاكل. شاي احمر بقى، شاي كرك، اي نوع من الشاي، قهوه تركي، قهوه عربي، المهم ان احنا لازم بعد ما نخلص اكل نحبس نقول لجسمنا اتفضل خد كوبايه الشاي اهي المتينه دي علشان ما تستفدش باي حاجه خالص من الاكل اللي احنا اكلته. احنا بنحبس فعلا، هي عاده سيئه جدا ولازم كلنا نبطلها. رقم 5 ان انا اكون منع نفسي من الدهون، سواء بقى علشان انا عايزه اخس which is غلط تماما ومش هيساعدك تخسي. الدهون ملهاش علاقه بزياده الوزن، مش معنى انا باكل دهون ان جسمي هيخزن دهون، دي معلومه غلط. او مثلا علشان انا ما بحبش الدهون وبحب اخد اللحمه صافيه. الحديد هو فات سوليبل مينرال، يعني ايه؟ يعني محتاج وسط دهني علشان يدوب فيه، معدن بيدوب في الدهون. علشان كده هتلاقي كل انواع البروتين الحيواني اللي في الدنيا اتخلقت ومعاها الدهون بتاعتها، بس احنا بقى كبني ادمين بنحب نتفزلك ونعمل فيها ان احنا ناصحين قوي، فنروح نشيل الدهون، نشيل من اللحمه دهونها، نجيب البيض ناخد البياض ناكله ونرمي الصفار. شوف بقى الاستسكاء ده ودانا لحد فين، ده غلط جدا. رقم 6 انه انا ما يكونش عندي بايل اسيدز او عصاره صفراويه كفايه. يعني هي ايه علاقه العصاره الصفراويه بالانيميا؟ ده سؤال منطقي وسؤال مهم جدا. بقول لك انه ده الشيء الوحيد اللي عنده القدره على تكسير الدهون علشان الجسم يقدر يمتصها ويهضمها، فلو دي مش موجوده عندي شكرا كده، ولا بقى ادور على امتصاص دهون ولا امتصاص حديد،
مش هيحصل. جميل جدا. طيب احنا كده عرفنا الحاجات الغلط اللي احنا بنعملها بتسبب الانيميا، وكلها تقريبا مرتبطه بالاكل والشرب. يبقى الشيء المنطقي انه احنا نركز على الاطعمه الغنيه بالحديد ونحل المشاكل اللي هي عامله لنا سوء امتصاص وعامله لنا نقص في الحديد. هقول لك دلوقتي على قائمه الاطعمه اللي بتترص كده، تنزل الرصه بتاعتها اول ما بنبدا نتكلم عن ان احنا عندنا مشكله انيميا وعايزين اكل غني بالحديد. مع الاسف الشديد، لو فتحتي جوجل وكتبتي مثلا الاطعمه الغنيه بالحديد هيطلع لك الاتي. ورقه وقلم واكتبي ورايا يا ست الكل: الكبده واللحوم الحمراء، الخضروات الورقيه، وبعض الخضروات التانية زي البروكلي مثلا، البنجر، ثم قائمه بكل الحاجات اللي احنا قلنا عليها ان هي غنيه بالفيتاتس زي النشويات، والحاجات اللي هي مثلا بتعيق امتصاص الحديد زي ما شرحنا البقوليات والحبوب زي الكينوا مثلا. كارثه يعني بكل المقاييس. الحبوب والبقوليات احنا اتكلمنا عنهم خلاص وخلصنا منهم. الخضروات بقى والاسطوره الشائعه بتاعه كلي بنجر هيرفع لك الحديد، ونقعد نعمل في عصير بنجر ونشرب فيه. انا مش هقاوح معاكي، انا هشرح لك الموضوع باختصار. الحديد ربنا خلقه نوعين: نوع اسمه الحديد الهيم او الحديد الهيمي، ونوع اسمه الحديد الغير هيم او الحديد الغير هيمي. الحديد الهيم ده هو الحديد الموجود في المنتجات الحيوانيه زي الكبده زي اللحوم، وده اكتر نوع من الحديد جسم الانسان عنده القدره على ان هو يمتصه. الحديد الغير هيم ده هو الحديد الموجود في النباتات، وده صعب جدا جدا على جسم الانسان امتصاصه او ان هو يستفيد منه. الاستفاده منه بتكون بسيطه جدا. حد هيقول لي يعني ما اخدش خضار؟ لا، خد خضار طبعا، ولكن لو عندنا انيميا الخضار والبنجر والبتنجان وكل الحاجات دي لوحدها مش هتحل المشكله. يعني باختصار شديد احنا محتاجين نركز على الحديد الموجود في البروتين الحيواني. طيب ايه هو افضل مصدر للحديد في البروتين الحيواني؟ البروتين الحيواني ده انواع كتير. اولا الكبده والقلب واحشاء واعضاء الحيوانات عموما غنيه جدا جدا بالمعادن عامه مش الحديد بس، وافضل حاجه فيها بتكون الضاني، بعد كده البقري، ثانيا اللحوم الحمراء، برضو الضاني الاول وبعد كده البقري. هقول لك بقى على افضل وصفه تعمليها لو انت عايزه تحلي مشكله الانيميا بسرعه جدا. جزار كويس جدا يا ست الكل تكون انت عارفاه وضمناه، تروحي له تقولي له انا عايزه سجق بلدي، بس بدل ما هتحشيهولي لحمه مفرومه عاديه زي ما بتعمل على طول، لا هتفرم لي كبده قلب ولحمه ضاني مع بعض، ويعملهم بنفس الخلطه والتوابل العاديه بتاعت السجق البلدي، بس بدل اللحمه بس كل الحاجات اللي احنا قلنا عليها دي، وتاكلي منها يا ست الكل 3 مرات في الاسبوع. دي افضل اكله لعلاج الانيميا ورفع مخزون الحديد. وبعد كده يجي السمك، بعد السمك يجي البيض برضو مصدر محترم جدا للحديد، ثم الفراخ. ده ترتيب البروتين الحيواني من حيث الافضليه في رفع مستويات الحديد. طيب ركزنا على الحاجات دي ومنعنا الحاجات اللي بتمنع امتصاص الحديد زي النشويات والبقوليات والشاي والقهوه. في حاجه تانية نقدر نعملها علشان ناخد نتيجه افضل واسرع؟ طبعا في. نعمل ايه تاني؟ رقم 1 فيتامين سي. فيتامين سي من اكتر العناصر اللي بتساعد على تحسين امتصاص الجسم للحديد. هنكون محتاجين على الاقل 1 جرام من فيتامين سي كومبلكس يوميا. لما نيجي نشتري فيتامين سي لازم ناخد بالنا كويس جدا، لانه 90% من الموجود في السوق بيكون من صيغه الاسكوربيك اسيد، ودي صيغه صناعيه ومش كويسه ومضره جدا للجسم، لان هي بتتسبب في مشاكل كبيره للكلى وتشكل الحصوات. وخلي بالك تاني ان مش كل نوع مكتوب عليه كومبلكس هو فعلا كومبلكس، لا، في انواع بيكون مكتوب عليها كومبلكس ولما تيجي تبصي على المكونات بتاعتها او النيوتريشن فاكت تلاقيها برضو اسكوربيك اسيد بس. الكومبلكس بيكون فيه اسكوربيك اسيد وبيكون فيه بقيه المركب الطبيعي. طيب ايه نوع كويس ومضمون؟ انا بستخدم حاجه من اتنين: اما فيتامين سي ده بتاع شركه ناو ده كومبلكس، في منه كبسولات وباودر، ده الكبسولات، يا اما بستخدم نوع يكون هول فود جاي من الفاكهه، مصدره الفاكهه، زي مثلا النوع ده. اي نوع بيكون هول فود بيكون باودر بيبقى كويس جدا. هسيب لكم اللينكات بتاعت كل المنتجات اللي احنا هنتكلم عنها في صندوق الوصف عشان لو حد حابب يشوف. وقريب جدا هنعمل حلقه عن فيتامين سي هنتكلم فيها عن كل الانواع وهنشرح باستفاضه نجيب فيتامين سي ازاي ونختاره ازاي. ايه تاني ممكن نعمله؟ احماض المعده. لو انا عندي نقص فيها هيكون عندي نقص انتاج العصاره الصفراويه. طب اظبطها ازاي؟ حاجتين: اول حاجه عندنا كلنا في بيوتنا خل التفاح، معلقه على كوبايه ميه قبل الاكل بنص ساعه. تاني حاجه البايل سولتس. البايل سولتس لو انا عندي نقص في العصاره الصفراويه هاخدها من المكملات علشان تساعد جسمي على تكسير الدهون وامتصاصها. بعد كده الزنك مهم جدا لاي حد عنده مشكله نقص في الحديد. ده نوع الزنك اللي انا بستخدمه واللي انا بنصح بيه دايما. بناخد 50 مللي جرام من الزنك معاهم 5 مللي جرام من النحاس، والنوع ده بيكون فيه الاثنين مع بعض. ويا جماعه افضل حاجه نعملها في الزنك ناخده امتى؟ ان احنا ناخده بعيد عن الوجبات. طيب اخر سؤال: لو انا بالفعل اخدت مكملات حديد بقالي فتره طويله باخد مكملات من الحديد وانا دلوقتي فهمت خطورتها، المفروض ان انا اعمل ايه؟ اول حاجه طبعا لازم اوقفها تماما.
ثانيا لازم نبدا ننفذ الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها في الحلقه علشان لما نبطلها مخزون الحديد بتاعنا ما يقعش. ثالثا لازم ناخد مضادات اكسده قويه، لان مكونات الحديد زي ما قلنا بتزود عمليات الاكسده. كل مضادات الاكسده هتكون كويسه جدا وهتكون فعاله، وفي الحاله دي بقى بالاخص انا برشح حاجه اسمها الكيرستين، هسيب لكم برده اللينك بتاعه عشان تشوفوه. ده واحد من افضل واكتر مضادات الاكسده الفعاله ومضاد التهاب هايل جدا. احنا عشان نتكلم عن فوائد الكيرستين عايزين حلقه لوحده، فاحنا هنعمل برده حلقه عن الكيرستين قريب، هتابعوا القناه علشان تشوفوا كل الحاجات دي اول ما تكون موجوده. طبقوا الكلام ده يا جماعه، خاصه الستات، الاطفال، اي حد عنده امراض مناعيه التهابيه، هم اكتر ناس معرضين للاصابه بفقر الدم او الانيميا. وربنا يا رب يحفظ الجميع. لو عجبك الفيديو ده ما تنسيش تعملي لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه على اليوتيوب، وما تنسيش تشاركي الفيديو ده مع اي حد تحب ان المعلومات دي توصل له. ولو عندك اي سؤال او في اي موضوع حابه ان احنا نتكلم فيه سيبهولي في الكومنتس. ولو عايزه تاخدي فكره عن البرامج هتلاقي اللينك موجود في الديسكربشن. اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.